من عاصمة الأحلام اللي عجزت تكتبها أقلام وما قدرت توصفها ريشة رسام. وبعد الصلاة على النبي والسلام جبتلكن جوزين كلام عن ابن الشام وياسمينة الشام أحمد اللحام. أحمد اللحام من مواليد دمشق 2 كانون الثاني 1995، طوله 177 سنتيمتر ووزنه 72 كيلوغرام، ومركزه خط الوسط. لعب لأندية المجد والمحافظة والجيش، وهو حاليا مع المجد. وبحديث لأحمد لصفحتنا بيقول عن رحلته مع الجيش بأن الجيش معروف صاحب ألقاب وبطولات، بأن هاي الرحلة أضافت له كتير شغلات. أوليتها الصحبة مع رفقاته اللاعبين المميزين، واستفاد منها كتير كون النادي عنده مشاركات خارجية ومن خلالها فرق مميزة، وشاهد لاعبين مميزين مثل روجيريو بالكويت الكويتي وكرار جاسم بنفط الوسط. وأنه بيتمنى التوفيق لنادي الجيش وحصوله على لقب الاتحاد الآسيوي بالعام القادم. ولما سألناه إذا بيعتبر حاله انظلم، جاوب بأن لكل مدرب له استراتيجية خاصة، وما اعتبر حاله انظلم، وكل المدربين اللي دربوا بنادي الجيش بيعتز فيهم أيا كانت سلبياته. أما بالنسبة لنادي المجد فتابع أحمد بأنه المجد بيعني له كتير، لأنه نادي الأم اللي خرجه ولعب معه بالأشبال والناشئين وهلأ رجع له، وما حس في فرق كبير عن نادي الجيش لأنه متعود وبيعرف الكل بنادي المجد. وشرف كبير لإله أنه يلعب مع عمالقة كرة القدم الكباتن علي دياب وبشار الدور ومرعب الحراس رجا رافع، هدول قدوة إله بنادي المجد. وما بينسى المدرب الكبير الخبير عماد دحبور صاحب القلب الطيب عحد وصف أحمد، واتمنى أنه يرجع المجد للسكة الصحيحة المعروفة عنه. وعن توقعاته لبطل الدوري ومركز فريقه فكانت أنه البطولة للجيش والمجد رح يكون بين الأوائل. بالنسبة لأحمد بصاحب الفضل عليه أحمد الشاعر. أما اللاعب القدوة جهاد الحسين، والعالمي أنيستا وتشافي. أما الأندية المفضلة عربيا الهلال وعالميا برشلونة. وبرأيه أفضل لاعبين الدوري قصي حبيب محمد الواكد وحسام بوادجي، والحارسين أمجد السيد وأحمد مدنية. بالنهاية كل الشكر للكابتن أحمد، والأماني بأنه نشوفه بقادم الأيام بصفوف رجال منتخبنا وبتجربة احترافية بتليق بمستوى.